السلام عليكم. هل تعاني من السعال وترغب في علاجات منزلية لكي تسع علاجات منزلية للسعال قد تغنيك عن الذهاب للطبيب؟ أول شيء استنشاق البخار كما في الصورة. ثاني شيء العسل. ثالث شيء الزنجبيل. رابع شيء شرب السوائل الساخنة. خامس شيء شرب الماء. سادس شيء المنثول. سبع شيء وعاء نيتي. ثامن شيء الغرغرة بالماء المالح. وتاسع شيء وأخيرا ترطيب الهواء. فهذه التسع علاجات إذا اتبعتها إن شاء الله تغنيك عن الذهاب للطبيب لأجل علاج السعال. الصحة والعافية لكم.